السلام عليكم، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ ياك لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله والصحيحه يا ربي. كما كتشوفوا معايا غنشارك معكم واحد الطريقة ديال الدنجال، كيجي زوين بزاف على طريقه ايطالية. بالحق هذا كيجي رائع، هذا هو الزعلوك ديال ايطاليا. بغيت نشارك معاكم، كيجي زوين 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 بزاف، وانا متاكدة غادي تعجبكم هاد الطريقة هذه. ما كياخذش كاع الوقت، ساهل ماهل، تقدروا ترافقوا به بشي اطباق اخرين ولا تاكلوها بحال هكا بوحدو، راه كيجي رائع رائع بزاف وبنين. وكنتمنى يا ربي يعجبكم هاد الزعلوك الايطالي، انا نسميه الزعلوك الايطالي، كيجي رائع. ونبداو ان شاء الله على بركة الله. كما كتشوفوا معايا عندي واحد جوج دنجالات، انا درتها جوج دنجالات، كنقيو بهاد الطريقة هذه. احنا كنديرو بمطيشه الزعلوك، كنديرو بمطيشه والفلفله. هما لا، هما كيديروا بالدنجال هذا، كيديروا بالبطاطا، كيجي واعر الصراحة، كيجي زوين. كدقتو في واحد المطعم كيجي رائع رائع بزاف. يعني ما كنقشروش كله، كنحاولوا نخليو فيه القشرة ديالو شوية. صافي كنقطعو مربعات، يعني نحاولوا نقطعو مربعات صغار. تقدروا هذه الطريقة هذه تقدروا ديروها، يعني ما ديروهاش في، يعني طيبوها في المقله، بغيتو ديروها في داك المول ديال اللي كيدخل الفران، حتى هو كيجي زوين. المهم كناخذوا مقلة، كنديروا فيها شوية زويته بلديه، واحد الثومه وحده، واحد شوية فلفله حارة مزيوده ديال فلفله حارة مقطعه رقيقه، وغنخليوها حتى كتطلق لينا ديك البنه ديالها، ديك الحروره ديالها ديال الفلفله والثومه، ونحاولوا ما نخليهمش يتحرقوا لينا في الزويته بلديه. صافي بحال هكا حتى ديك الزويته غتنسم لينا مزيان مزيان، غتنسم. صافي من بعد كنديروا داك الدنجال قطعناه طريفات، ونخليوه يتشحر لينا. وكتعرفوا الدنجال راه كيشرب الزيت كله، ولكن ما تزيدوا لا زيت لا والو. ها نتوما شو شربت لينا كاع داك الزيت اللي درتو شرب، يعني المقله ما بقى فيها حتى نقطة الزيت. غندير واحد شوية الملح، شوية الملح وشوية الابزار. صافي وكنرخفوا العافية شوية وكنخليوه، وهو راه سبحان الله كيطلق الماء من عنده. صافي كتغطيو بحال هكا بهذا الشكل هذا، راه نتوما كيتطلق بوحدو، كيطلق ديك المية ديالو. صافي حتى كيبقى يطيب ليكم، وديما تحركوه، يعني ما تخليوش بلا تحراك باش ما يتحرقش ليكم. صافي كنخليوه بهذه الطريقة حتى كيطيب لينا. كناخذ واحد ثلاثة البطيطات صغار ولا جوج كبار، كنسلقوهم ونمعكوهم مزيان مزيان مزيان، ومن بعد كنضيفوا عليهم هاد الزعلوك هذا، هاد الدنجال مشرمل ولا الزعلوك. صافي كنحيدو ديك الثومه، اللي بغى يخليها يخليها يمعسها مع الدنجال ويخليها، اللي كيبغيها ما عنده حتى مشكل مع الثومه يخليها. صافي من بعد. مني تشحر لينا مزيان مزيان الدنجال كنضيفوه على هذيك البطاطا. ونحاولوا نخلطو مزيان. من بعد كنضيفو الفرماج بارميجانو محكوك، شوية المعدنوس، صافي، ونخلطو كلشي. وفي الاخر كنضيف واحد 2 بيضات. وكنخلطوهم مزيان مزيان حتى كينسجموا البيض والدنجال والبطاطا. صافي كيتخلطوا لنا مزيان. كنضيف نفس المقله كنضيف شوية الزيت بلديه كما قلت لكم. تقدروا تاخذوا المول كدهنوه بشوية الزيت وكديروا فيه هذا الخليط وكتدخلوه الفران. بغيتو ديروا بحالي بحال هكا، يعني دغيا كيطيب ما كياخذش الوقت. درتو انا في المقله، كنحاولوا نسرحوه مزيان بحال هكا ونرخفوا العافية شوية عليه، صافي، ونخليه يطيب. لا جهدتو العافية يعني غيتحرق ليكم. من بعد ملي كتشوفوا الجناب ديالو كاع تحمر كنشدو طبسيل كنقلبوها وكنخليو الجهة الثانية حتى هي تحمر. كنديرو الطبسيل باش يعاوننا على باش نقلبوها، وكنديروها خلوها حتى كتحمر مزيان مزيان. وها النتيجة رافقتها مع واحد شوية اللوبيا حتى هي مبخره، ودرت لها شوية الزويته بلديه، الملح، البزار، وشوية المعدنوس، وشوية الزيتون كحل. وهذا قطعتهم طريفات. الدنجال كيجي رائع، ثقوا بيا كيجي زوين، وكنتمنى يا ربي يعجبكم، كيجي زوين. وكنشكركم بزاف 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 على الدعم ديالكم، على تشجيعاتكم، وعلى اللايكات اللي كديروا ليا، وعلى التعاليق الجميلة اللي كتخليو ليا. كنشكركم بزاف بزاف بزاف. واللي ما مشاركش يحاول يشترك وخلي ليا واحد التعليق. كنشكركم بزاف. واللي مشتركين كنشكركم من كل قلبي. ومع السلامة، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامة.